جاي في راسك شويه. مبروك عليكم هذا الفوز، وهذه ثلاث نقاط ممكن نقولوا تخليكم ان تنافسوا على البقاء في الدوري الجزائري. رانا بعد الهزيمة، يعني المرة اللي هزمنا في مولودية وهران هزيمة، يعني مازال نزيد نقول c'est pas footballistique، يعني نقول باللي الناس كاع شافت المقابلة، ولكن نقول toujours انايا même après هذيك قلت باللي مازالنا اربع مقابلات كاين 12 نقطة، il faut gagner ال maximum de points. اليوم ربحنا ثلاث نقاط، رانا ب 29 نقطة، mais ما لازمش نريحوا في هذا الماتش هذا اللي ربحناه اليوم. عندنا مقابله يعني صعبة يوم الجمعة مع فريق وفاق سطيف، ونزيد نلعب هنا مع شباب قسنطينه ونتنقل للبيض. عندنا ثلاث مقابلات يعني صعب، وكاين يعني la prochaine journée كاين des équipes اللي يلعبوا يعني بيناتهم كذا، كاين يعني امل. يعني قلتها انا la dernière fois قلتها، ولا on mérite حنا بن عكنون، l'équipe اللي طلعت هذا العام découvre يعني la première division هذا العام برك اول مرة في حياتها، ولا on mérite de descendre يعني nationale deux، on descend يعني بشرف، on descend football، ماشي حوايج extra-sportif، non، ليس football. يعني اليوم انا نقول لك حاكم تاع مقابله، اليوم حاكم تاع مقابله راه كيما ministre la justice، كيما وزير العدل، لازم تعدل. عندك زوج فرق لازم تعدل بيناتهم، ما لازمش تكون مع هذا الفريق وتخلي هذا الفريق، ولا هذا الفريق تخلي هذا الفريق. لازم انت راك حاكم، على سموك حاكم، حاكم تحكم بين زوج فرق، هذه هي. ان شاء الله نتمناو باش يكونوا يعني اليوم ما تقوليش اليوم غلط الحاكم وغلط منا حنا. دوك نجبد لك les matchs انا كاع اللي لعبناهم، كاين des résultats influencés يعني sur le résultat، الغلطات تاع التحكيم، نقول بالعاني ماشي بالعاني، je sais pas، mais كي تلعب شوية football première division par exemple، نلعبوا شوية نعرفوا واش معناتها arbitrage، نعرفوا واش معناتها التحكيم. اليوم انا je demande يا خو نحكموا عدل يا خو، mérite de descendre، ما كاش مشكل. والله بن عكنون اول مرة كانوا اليوم اول مرة طلعوا ال première division، هذا ما كان راني نميريتيو يا خويا، ما كاش مشكل، بالفرح والسرور وبشرفنا انا نهبطوا ولا و mérite de descendre. Mais اليوم عندنا les chances، on va mettre كاع les moyens حنايا، les moyens sportifs، je dis bien les moyens sportifs. حنا un petit club، oui، un petit club، كيما نقولوا une commune de 18 000 habitants ولا، oui je sais، mais ماشي لازم لا لا بن عكنون équipe صغيرة 18 000 habitants هبطها هبطها، لا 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 جماعه، لا، il faut être correct كاع مع الناس. كاين des équipes même à l'étranger في l'Europe منا، كاين des équipes صغار و les équipes كبار راكم تشوفوا فيهم يطيحوا normal عادي، ما عندهم حتى مشكل. اليوم نكونوا réglo كاع مع الناس، هذا هو. انا je demande هذه الحاجة برك، si on mérite حقنا اعطينا حقنا، هذا هو. اليوم ثلاث نقاط بعرقنا جبناها بعرقنا، هذه ما في حتى نقاش فيها، الحمد لله. بقينا ثلاث مقابلات، لازم نفوزوا باكبر عدد تاع المقابلات باش on espère d'être en première division العام الجاي ان شاء الله، هذا هو. علاش ما نهضرش على les coulisses؟ ما نهضرش على، انا نهضر لازم نكونوا نزهاء نزهاء. والعنف في الملاعب من احنا les entraîneurs، ماشي ال président، ماشي les supporters، احنا les entraîneurs، حنا كيفاش نلحقوا ال message les joueurs، حنا كيفاش نهضروا مع les joueurs تاعنا، تبدا من عندنا حنا les entraîneurs، après les joueurs اللي on va donner l'exemple. هذا ما كان. on va donner l'exemple، ماشي الناس تقول كلام ماشي مليح ومنا entraîneur يقول كلام ماشي مليح. هذه ما كاش منها، هذه ما شوف، هذه مفروغ منها، هذه مفروغ منها. وقلتها la dernière fois ونزيد نقولها. هذوك entraîneur نروح نقول joueur كدا ومانيش عارف واش نقول له، ويزيد كاين des entraîneurs يهضروا مع l'adversaire. صاحبي، وين رانا لاحقين هذا؟ وين رانا لاحقين؟ انا شفنا des matchs، des agressions sur les joueurs، l'arbitre ما يحبش يبلونشي. ما كاش منها، ما كاش منها يا جماعه. خلاص، basta basta. رانا نشوفوا اليوم شفنا la dernière fois دفنا واحد مسكين، كي تشوف يماه تبكي يقطع على قلبك يا صاحبي. le jeune هذا كيفاش داير، ربي يرحمه ويسع عليه. اليوم نزيدوا مستغانم نشوفوا، ربي يرحمه ويسع عليه، نترحموا عليه، قبل الماتش يموت ولعبنا المقابلة عادي ولات. هذا ما كان. اليوم نقولوا basta basta يا اخويا، كل واحد يتحمل مسؤوليته، يتحمل مسؤوليته. هذه كاع نشوفوها، هذه كرة قدم جماعة، كرة قدم. ما راحش résultat، ما مش على جال résultat ندير كاع les moyens ولا ندير كاع الحوايج باش مانيش عارف انا كي واش نقول لك. هذا résultat تاع football، اليوم تربح يا غدوه تخسر، غدوه دير match nul ويا رايحه. هذا هو، لازم نكونوا كاع روح رياضية وين نلعبوا، سواء هنايا ولا نروح. كاع حنا الجزائر هذه كاع ديالنا، وين نروحوا نلعبوا كاع ديالنا، ماناش نلعبوا contre une équipe étrangère هنايا. انا اليوم لعبت contre l'USMA، ريسيفاوني وين انا ريسيفي، هما ريسيفا وين انا ريسيفي. لعبت مع ال CRB، هما كانوا ريسيفي وانا ريسيفيتهم انا، عادي normal جماعة هذا. خونا اليوم دخلت تحت تصفيقات الانصاريه رغم صعوبة المقابله. والله رغم صعوبة المقابله، اتحاد العاصمة يعني علامه مسجله. يعني انايا وين لعب contre عليهم، ماشي غير هذا العام، يعني chaque fois نلعب contre عليهم يرحبوا بيا، سواء في 5 juillet ولا سواء هنا ولا في بولوغين ولا وين نروح، يعني نقابل الاتحاد العاصمه. الشعب ديالهم عزيز عليا، وهما تاني je crois انا عزيز عليهم، mais هما عزاز عليا بزاف. هذا هو. قلنا كلمة في حقهم بعد ما هضرنا على ها كلمة في حق انصار الاتحاد الجزائري. والله غير نقول يعني صح، بالك هذا العام بعد النكسه تاع demi-finale تاع la coupe de la CAF، وين كنا كاع معاهم، les équipes ولا les supporters ولا الشعب الجزائري كاع كان مع اتحاد العاصمه. اليوم نقول les supporters لازم تساند الفريق تاعهم، لازم يتحدوا parce que اتحاد العاصمة c'est اتحاد، لازم يتحدوا ويناصروا الفريق تاعهم، ونقول لهم برافو واش راكم ديروا في المدرجات. صحيح. Ok. Alors aujourd'hui, je pense que le match, nous avons cherché la victoire et malheureusement, nous n'avons pas gagné un match très important pour nous. Et, à mon avis, la première mi-temps, nous avons géré bien le match. Il y a de bonnes chances de but pour faire le but. Malheureusement, nous n'avons pas fait le but à le moment opportun et c'est l'adversaire, la première chance qui arrivait à notre but, a fait le 1-0. C'est dur d'arriver à la mi-temps avec 1-0. Deuxième mi-temps, la même histoire. Je pense que nous avons fait, je me souviens, deux, trois claires chances de but. Nous n'avons pas fait le but et dans la dernière part de le match, il y a un autre but de l'adversaire en une action très accidentale, et difficile de trouver une explication. Et nous ne sommes pas contents parce que l'équipe, qu'est-ce qu'elle voulait aujourd'hui, c'est gagner le match, les trois points. Et dans le football, il y a des moments difficiles et ce sont les professionnels qui doivent toujours donner le maximum dans les moments difficiles. Il y a quatre matchs et c'est notre travail d'aconseguir les quatre victoires dans les prochains quatre matchs et continuer le travail pour faire le maximum. Question que moi, je dois parler qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur de le terrain. Je dois parler qu'est-ce qu'il y a dans les matchs. Alors, dans les matchs, il faut trouver explications de qu'est-ce qu'il y a. Je t'expliqué qu'est-ce que je pense de les matchs. À partir de ça, c'est notre profession. C'est une équipe professionnelle. Il faut accepter la critique, il faut accepter les moments de difficulté et toujours donner le maximum. Ça, c'est part de la profession. Et là, je pense que nous, comme bons professionnels, qu'est-ce que nous devons faire, c'est travailler le maximum possible, même dans les moments de difficulté. Et toujours, le football professionnel, il y a les supporters qui demandent la victoire. Je dois dire une autre fois, cette équipe a joué cette saison à la demi-finale de la CAF, de finale de la Coupe, et dans les dernière part de la Ligue, nous pouvons conseguir le podium. Et aujourd'hui, c'est un résultat difficile pour ça. Avec le podium, c'est une bonne saison, parce que la demi-finale de la Coupe, la finale de la CAF, le podium dans la Ligue à l'Algérie, c'est une bonne saison. Mais nous devons maintenir la calme, nous devons maintenir la tête sur place et jouer le football pour gagner le match. Parce qu'aujourd'hui, je pense que nous pouvons et nous devons gagner, et ça ne gagne pas, alors nous devons accepter la critique. Vous vous sentez toujours voulu ici à l'USMA? Je pense que sont questions qui sont la vérité. Je pense que je t'ai déjà dit que le football professionnel, quand il y a le moment dur, c'est le bon professionnel, le vrai professionnel qui travaille dur pour revertir la situation. Je considère que je suis un professionnel qui toujours, je suis un professionnel qui toujours travaille pour donner le maximum pour l'équipe et aujourd'hui plus qu'hier, parce que toujours dans les moments de difficulté, c'est quand il y a travaillé plus pour que les quatre prochains matchs, l'équipe gagne les quatre matchs. Et coach, comment, pour les erreurs individuelles, comment vous expliquez ça? Il y a trop Le football, c'est toujours imprévisible, toujours il y a beaucoup de théories, chaque personne peut avoir son théorie, mais l'unique vérité, c'est qu'aujourd'hui, l'équipe a fait beaucoup de chances de but pour gagner. Et un chance de but de l'adversaire et un accident, nous avons perdu 2-0, quand normalement je pense que nous pouvons gagner. Alors, chaque personne peut trouver son théorie. Pour moi, l'unique question, c'est demain, aller pour demain, après-demain, et le prochain match, travailler pour gagner le prochain match. Ok, شكرا, merci beaucoup. والله كيما هضرتها نعاود نقولها، اليوم نشكر بزاف اداره اتحاد العاصمه واللاعبين اتحاد العاصمه على النزاهه تاعهم وعلى احترام قواعد الرياضه. الحمد لله، اليوم لعبوا الكل في الكل من اجل ربما يحتلوا مرتبه ثانيه ولا ثالثه ولا رابعه. الحمد لله، ربما اليوم اللاعبين تاعنا كانوا في يومهم، ادوا مباراه من احسن المباريات اللي اديناها ربما في الموسم هذا. الحمد لله، نشكر بزاف اللاعبين، الطاقم الفني، الاداري. اليوم كنا كيما نقول لك يد واحده والحمد لله. وثان ما يخفالكش نشكر بزاف حكم المباراه اليوم، واحد صراحه ادى مباراه في المستوى اليوم، الحكم ابريل. والحمد لله، كما نقول لك اليوم الفوز تاعنا هذا راح يخلينا نحضروا bien للمواجهات وراح يعطينا امل كبير. ربما الامل تاعنا لو انهزمنا اليوم ربما كان كما نقول لك بواحد نسبه 99% اسقطنا، ولكن هذا الفوز تاع اليوم يعطينا امل تاع 100% باش نسلكوا ان شاء الله. ما تخفالكش عندنا مباراتين امام وفاق سطيف وشباب قسنطينه هنايا في ملعب 20 اوت، مش راح تكون سهله، وعندنا تنقل صعيب ثاني المولوديه البيض. مادام كاين الامل، الحمد لله، حنا نلعبوا حتى الدقيقه الاخيره، والحاجه كيما نقول لك الشيء اللي مكتبه ربي مرحبا به. وشان كيما نقول لك اللاعبين تاعنا اليوم كاين لاعبين اللي عندهم مباراه في المستوى اليوم امام كيما نقول لك لاعبين تاع اتحاد العاصمه كيما بن عبدي، كيما طوال، هارون حاجي. ربما لو يواصلوا بالمستوى هذا ربما راح يكون عندهم كيما نقول لك كلام في البطوله الوطنيه، ولما لا يكونوا في القائمه مستقبلا تاع الناخب الوطني. واش نقول لك، donc احنا مازال كيما نقول لك ما درنا والو، فزنا باللقاء هذا تاع المتاخر هذا، donc نركزوا bien الماتش تاع وفاق سطيف. donc ما احنا surtout في ملعب 20 اوت لازم لنا كيما نقول لك ما نتعثروش كاي غلطه بحقها. donc ان شاء الله كيما نقول لك نروحوا درجه درجه ان شاء الله مع الطاقم الفني اللي راهو يعمل والطاقم الاداري، ونروحوا درجه درجه، واللي كتبها ربي ان شاء الله مرحبا بها. ثلاث مباريات، ثلاث نهائيات. Bien sûr، ثلاث نهائيات. احنا مباراة ما كانت لينا سهلة، كاع نهائيات. كي تجي تشوف الماتش تاع مقرة هنا ولا الماتش تاع بالسكرة، الماتش تاع وهران، الماتش تاع اليوم تاع الاخر، كلها نهائيات. donc ان شاء الله عندنا لاعبين اللي ربما لعبوا كما نقول لك وضعيات كيما هذو في المواسم الماضيه، ربما ان شاء الله راح يفيدونا في باقي المباريات ان شاء الله. الله يحفظكم.